السلام عليكم. صبحنا وصبح الملك لله. نديرين بخير كلشي مزيان، صبحتو مزيان. نتمنى لكم جمعة مباركة ان شاء الله بخير. اليوم جو زوين بلي ملال، مدينة بلي ملال. اليوم غندوح الفيديو. غتجيو معايا واحد الدورة في المنطقة الصناعية، غندوح الغارات ان شاء الله. بغيت ندير لكم هذا المنظر الجميل. شوفوا تبارك الله على منظر كندير. لا نقرب لكم باش دابا كنسمع البرنامج استشارة فقهية رفقة الدكتور حلال فيقا على إذاعة أنفام. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلاتنا وسلامنا على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. نتابع ما كنا قد بدأناه ونقول: علماؤنا رحمة الله عليهم في الصدر الأول من الإسلام كانوا عالمين فقيهين بواقعهم. كان الفقهاء المالكية والإمام مالك أعتقد. السلام عليكم. سبحان الله الخالق، شو رح المظهر جميل جدا، واللي هو عجبني بزاف. سبحان الله، شوف سبحان الله، جبال مغطية بالغيوم. سبحان الله. مدينة روسيا في المغرب. مدينة روسيا في المغرب. سبحان الله. بني ملال عجباتني بزاف. هنايا تنستنشق بحال الهواء زوين، واخا كاين الحي الصناعي هنايا من ورايا مباشرة، ولكن الفيو واعر. خلينا من ناطحة السحاب وخلينا من هذا، ولكن الفيو سبحان الله إلهي. المظهر سبحان الله يعجبني بزاف. قولي راني مغوش هذا الراكنين، ما درتش، سمحوا ليا، اعتذر.